ما نكذبش عليكم، ولكن هاد التراك يا خوت فاش يلا كان بدا عرفتي كان كنت قلت واو والله ما نكذب عليكم. هاد امتى تلاح التراك نقول لكم امتى؟ دابا كاين الديسك كثر من ذوك الاعوام، ولكن ذوك الاعوام كانت بحلاوه نتوما صاحبي فهمتيني. كان دخل واحد الهيج جديد، دخلت واحد فهمتي واحد جينيراسيون جديده فهمتي، دخلت شي لعيبه زوينه واش فهمتي البلان. اهلا بكم اهلا بكم ازول في اللون. قول لي في الكومنتير اخوت انه ما الديسك اللي باقي لدابا لحد الان كيبور شوك فهمتيني. نزل دابا الكومنتير وكتب لي تراكات اللي باقي لدابا كتمزك ليهم وكتبورش وكترجع الهيد العظيم. Ancien génération, ancienne génération, AG, EG, شوف كله كيفاش كيسميها. اليوم الخوت رجعنا فهمتيني، رجعنا نتمزكوا التراكات القدام. غادي نشرح بالنسبة لأول شهر آخر بلان من هاد الكونسيبت هذا كنا درتو على شي شهر دابا ولا مع شهرين ولا ما عرفت فهمتي. المهم شحال هادي موقعنا درنا هاد البلان هذا، يعني تزادوا بزاف ديال اللي فهمتي، تزادت العائله كبرات. وغادي نشرح هذا البلان هذا بالنسبه اللي اول مره غادي يسمع الهيت هذا. هذا البلان هذا الخوت اش كنديروا؟ كنجمعوا كاع دوك التراكات القدام فهمتيني، دوك التراكات القدام المقودين، وكنرجعوا شويه الراب القديم فهمتيني، نحيوا الذكرى. حيت كما كان الحال الراب القديم الخوت راه ما نقدروش نبدلوه فهمتي البلان. الراب القديم الخوت راه والو ما تبدلوش، واخا ما عاد شنو هو دير فهمتي، ديما كيبقى بحلاوته. يعني كدور حتى كدور وكتقول اجي حقا نتمزك لهاد التراك طان فهمتيني. كاملين عندنا هاد البلان هذا، حطيت لكم الخوت في البلان. طشقات لي توحش الديسك القدام وانا نقول اجي غادي نرياكتي على التراك. اول تراك طاح لي في بالي هو ديال الشايفين او ماي جاد الخوت مع ويست طاني ماد اكسبت الخوت. راه هو ماد وطاني فاش كان فهمتي، يعني شوف يا ما كانت اكسبت يا ما كان طاني ديك الساعه صغيوار فهمتيني، ماد هو كان صغيوار. المهم غادي نمشيو نتمزكو الخوت، نرجعو الحي والذكرى فهمتيني. تراك فيه 4 ديال الدقائق، نمشيو نتمزكو ليتس جو. متنساش ابوني وبارطاجيه مع العشران. التراك هذا بالرجولة فهمتيني، كان كل ما تحمل الكلمة من المعنى فهمتيني، كان كلشي مجموع فيه، كلشي فيديو كليب البيتس الفلو برود الراب كلشي فيه، ميزون سين تا هي فهمتي شي حاجه الهربه. اي اسمع لي الدخله تي كوني لو بلاز فو كون لي بيز جو فير لو بلان دو غروس كيس فو كون لي سيج لا فير كومبراند كي كي زون لي بيز دو موان جي با لا بي دو موان جي با لا في اون جير لو بابيي دي سي ا ابو. شوف ما نكذبش عليكم، ولكن هاد التراك يا خوت فاش يلا كان بدا عرفتي كان كنت قلت واو والله ما نكذب عليكم. هاد امتى تلاح التراك نقول لكم امتى؟ في 2017 واو 2017 18 19 20 21 4 سنين دابا. شو ويست تبدل مات تبدل شايفين تبدلوا واحد شوف 4 سنين راه تخربق فيها الراب ديال بصح فهمتيني. هاد العام هذا عندك 2016 2017 نزيدو حتى 2018 كان دار الراب بوم ديال بصح فهمتيني، كان دار الراب ديال بصح بوم بوم بوم. تما فين بدا بنادم كينوض فهمتي وكيسيبورتي الراب فهمتيني. دوك اللي كاين شي جينيراسيون اللي بداو مع هاد الهيت هذا فهمتي بلون، هادشي ما فهمتي عادي، هادشي بنادم خصو يعترف به. كاين اللي جينيراسيون الخوت اللي كان ديجا معترفه بالراب، وكاينين دي جينيراسيون اللي لا واحد لا ماجوريتي نقدر نقول لكم واحد 60% فهمتيني ديال الجينيراسيون اللي بدات مع هاد الهيت هذا. Enlève les chaussures sur ta pile, Walita a dit fais pas ça. Fais de la chanson tranquille, non fais pas sale. Reste pas bloqué, sauf que ça tourne à la page. Elle a pas pris, j'étais j'avais la rage de voir le monde fleurir pour moi dès le passage. Mais bien souvenir. ما كنتمش عليكم بالروج ولا اول مره غادي نعرف فيها ويست، كنت هو في هاد التراك هذا. Je parle petit peu, que les draps en graine qui danse en cœur sur des pipes pétées. J'ai loupé le pétrole qui peut parquer. Je peux te donner un zoc, un zoc, un zoc. Arrête les randours et un surf, surf, surf. طاني ضرب يا طاني كي كان ضرب يا طاني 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 والله يجي العرب وحطها. شوف شوف فهمتي كيف اللي كيتسنى فهمتيني باش تعرف. شوف اكسبت في هذيك الوقيته كانوا يلا بداو فهمتي البلان،
كانوا يلا بداو بالروج ولا شي فين هما اللي دفعوهم فهمتيني، غنقولوا شي حاجه اللي كاينه كاين مع ماد خو شوبي وفهمتي مدام ماد كاين مع اكسبت المهم طاني معاه يعني دفعوا فهمتيني، يعني شي فين هما اللي دفعوا فهمتي، كيبان لك من شوف طاني من الشوفات ديالو وشوف هذيك اللحظه كون كان دابا في هذه اللحظه هذه طاني ما غاديش يدير هذه اللقطه هذه فهمتيني، ما غاديش يوقف ويتسنى ويستيسالي ويبقى يشوف كاميرا فهمتي بلان، كيبان لك هذيك اللقطات ديال البنادم باقي هاوي فهمتي بلان، ولكن شو دابا ولا مقواد والتواجه فهمتي، علاش حيت كتامن في شي حاجه باش كتكون عندك كتبقى فهمتي جوسكو بو ديال ماما ضربي ضربي على لاصين اللي كتجي تسمع شو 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 انت واش كتسنى شو بغيت نغني وعز الزنقه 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 عيط لي غندوغي على الصف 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 لي غندير تساكي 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 راب مغربي كيقول صافي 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 الخوت واو كيسكسبني بوكي بوكي مون في يوتيوب غدا بوكي بوكي مون غتشوفني في شي بوستر بوستر بوستر. كانوا جوج بلانات يديروا داروا بحال هاد السونه هذا الشيء كيدوز الشيء، كان هاد البلان هذا واحد البلان هو كان فيه طوطو مبقيت ماشي طوطو كان طوطو كان انكوني بقيت شاغل له واحد البلان كانوا داروا ميا موري ميا موري واقع ميا موري شي بوبي بوبي بوب دوري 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 نديرو فيلم خاتي واحد فايك فيهم كيعيشو فيلم فيك فيك وين الفيلم فيلم كندخل كاشي العين نفيد بيا كنت كيف بالكم كان وسيد ليا بلي رجلي ملفوف بغير يخف فيا تريني لما دويش معهم بالكاش ما غيفهموكش كاناش كتدرت ماد فهمتي ما بدلش الستيل ديالو فهمتي البلان، ماد ما بدلش مازال طاني بدل الهيد ديالو شويه ماشي بزاف شويه حيت الشاف هاد الهيد ديالو ما موكلوش، ماد ما بدلش الستيل ديالو فهمتي، ها انت شوف غادي تسمع ماد دابا غادي يبان لك بحال شي ديسك بحال كيغني دابا فهمتيني، يعني كتكون هذيك ديفيون واحد ديفيونس 4 سنين راه واو 4 سنين راه كلشي تبدل شوبي تبدل سمول اكس تبدل ويس تبدل طاني تبدل، ماد كيبان لك باقي الهيد ديالو هو الهيد ديالو، ها انت سمع الديسك ويبان انا الحياه ما كتخليناش حتى لما تغطى ودريم تشوفها في زادو على لا تريس غيدوز انا وعزي عم بولو بكافر اللي باغي تدار غيبقى في الحال لما حسبناش حاجه الروح باغي نموتو بساك الفاس كيف القصدر فاكين امتي ماي حاجه وزيرو كتاحك في حاجه ماي شاشت قلب وشملة دار الصاي حاجة نجيب وستار بكاع البايس شو البلان الصوت ديالو كيبان لك باقي هو هو ديالي ورقة بين وبين ناري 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 ديرو ليه كيوم قتلهم فنهم في كل الديس بلا ما دير الكاش بان شي ما كاينش البيف كنا شي في القامات كنا بعيد عليه شويه دينا ما ناكلو شي وتفرشات سمول اكس اخويا على الله يما نكذب عليكم عرفتي من شحال هذه وانا فهمتيني كي ما فهمتي واش هو بكي مزكني فهمتي ما كي مزكني ما نكذبوش فهمتيني كي مزكني ماشي البلان ماشي كي مزكني ولكن كي مزك علاش حيتاش كيغني مع سمول اكس وتواشا ولكن بالروج ولا فهمتي نقول شي حاجه كاينه انا كاينه نقولها فاش كانوا شايفين كانوا كيطلعوا خوت بالروج ولا كنت كنتسنى غير امتى تجي تطلع لي سمول اكس نقول لكم شي حاجه كاينه فهمتيني وسبحان الله غادي نبانتي باقي هذيك الهيت ديك العراج ديالو باقي هي هادشي في البراند ديال الراب اللي خصو يكون خص تكون ديما بادي ديما كتغني بحال راك يلا بادي فهمتي البلان حيت فاش كتغني بحال راك يلا راك بادي كتعطي 100% فشي لعيب فهمتيني كطرف جوج حوايج يا اما خصك تغني وانت يلا بادي باش تعطي 100% يا اما خصك تكون هذاك الشيء اللي كديرو كتبغيه فهمتيني باش تعطي فيه 100% بروج ولا سمول اكس كيبان لك 100% كاش بعد شي ما كاينش البيف كنا نشوف القامات كنا بعيد عليه شويه دينا ما ناكلوش شي وتفرشات صغبيه سكينه اوف طنشات صغبيه كراش باغ المنطقه الباكيه حتى هي شونز مو طوطا سبحان الله العظيم اصاحبي سمول اكس ما من قبل ودابا تلقاتك مرتك مع ركبتي كرست لك فمك عدا بركبتي ركبتي سلقت على عندك وترست قطع عليك الحصبة حيت ما ولفتي تعطيني من الاول بصفر الوحش حنا لو مخموش ما تحنش ما تسولنيش على الحرام ما كنحسبش عليه باغي تحيش بروج ولا عرفتي الديسك هذا كان سميتو كان بوم ديال بصح الخوت كما قلت لكم واو عرفتي فاش تلاح واو عرفتي ديك الواو مع شحال هادي الخوت كانوا دخلوا بواحد السيل ديال كانت شوف من دابا كتبان لك واحد لاكاليتي مقوده في الفيديو فهمتي البلان يعني فهم يعني في هذيك الوقيته بهذا الكاليتي وبهذا الفلو وبهذا البرود وبهذا الشيء كامل يعني راه كتقول واو ديال بصح يعني هاد الديسك هذا تقدر تقارنه مع شي ديسك دابا وحق الرب غير من دابا بلا ما ترجع عندي عصير شد الزف الا باغي ترجع عندي المفيد كيف يقول لي شخصك بغيتي الجديد ديك عمرها قلت لكم الخوج اكسبت ماشي اكسبت اكزاكتو الخوج بعدا باش نسيت عربات لي اللعيبه داكشي علاش كنقول اول ما طاني علاش يدير اكسيت ورا عربات لي بعدك اكزاكتو اكس كلشي عرب لي Got a things you never will. Got a niggas in their fields. Squad in the field.
young niggas want the meal. Except فهمتي كان كيغني حتى هو بدا شي هي شويه حبس فهمتي ولا قالبها برود وتواشا وتخربيع كيغني better than me, what is shit, whoa, whoa, all these bitches who wanna be wifey for a price, yo, you ain't getting shit, baby, I'm ice, oh, man, ولكن طلع هذه الشوبي مقودة بالروج ولا هتطلع هذه بزاف خصنا بحال هاد البلانات هذا خصك تكون مقود باش تبداها وخصك تكون مقود باش تختمها فهمتيني سرعوها بداو بويست وختموها بشوبي صار كاع And my motherfucking life. باقي شادة باقي شاد تواجة شوية عايب لك في المراية شوف ما كان وجودين ما كان وجودين باندا شي العيب بحال هكا ما كان ويستار كفر على كيبغي ما كيف جاب الأورو شي فيتي او ماي جاد وريني وكبيني كاش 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 انت جيم فيتي ما ستار شوف خليني من هني نزع جات كترجع في اليامات اللور وحق الرب يامات لافاك وتواشا ديسك وحق الرب بالروج ولا عشنا واحد الاعوام مقوده في الراب فهمتيني فاش كتدخل شي حاجه جديده وهيد جديد كتكون بحلاوته فهمتيني ماشي بحال دابا فهمتيني بسالت ماشي بسالت القضيه ولكن هي زوينه بدوك كاين الديسك بزاف ولكن فهمتي ماشي بحال هاد الاعوام اللي دازو بالروج ولا دابا كاين الديسك كثر من ديك الاعوام ولكن ديك الاعوام كانت بحلاوته ما صاحبي فهمتيني حيت كندخل واحد الهيد جديد دخلت واحد فهمتي واحد جينيراسيون جديده فهمتي دخلت شي لعيبه زوينه واش فهمتي البلان كانت هيد كانت اعوام مقوده وحق وما عمرها ما دابا جا الكوفيد فهمتيني الطياره فهمتيني صافي درونات الدعوه وحق الرف فهمتي يعني فاش كتشوف ماشي كتشوف هاد الديسك كتشوف شحال كان البولفار كان الزهو كانت شي ماشي سمينه هي مثل هذيك الايام اللي داز الخوش الا ما عشتيش فيها راه ما غاداش تبقى تعاود وحق الرب والله ما غاداش تبقى تعاود هذاك الشيء علاش فهمتي البلان شوف الهربة ديال بصح فهمتيني من البداية حتى الاخر فهمتيني 4 دقائق مقودة ديال بصح حتى الديسك صاحبي كنت كنديرو وكنعاودو كنت انفو كتسمع هذيك ديرماك تعاود ليا تسير وحق الربا شوف صاحبي عرفتي تبوريشة صاحبي علاش حيت واحد ليبوك مقاودة دازت وحق الرب ما يعرف على اللي فهمتي خصوصا عرفتي فاش كتكون كتآمن بشي لعيبة فهمتيني فاش كتكون كتآمن بشي لعيبة كيما قلت لكم هذيك النهار فهمتي كنت كنآمن بالراب كنا كنتمزكو الراب ياما حنا كنا كنشيرشيو عليه ماشي دابا ولا افيليبل كلشي فهمتي البلان يعني فاش كتآمن بشي حاجة وكتبان وكتديفلوب كتفرح هاجي سون المهم الخوت كانت اونسيان جينيراسيون الخوت والله ما عرفتش انا سيري واش 12 والله ما بقيت عاقل الخوت المهم طلعوا في نهار جديد وريكس جديد وقولوا في كومونتير اخوت الا هما الديسك اللي باقي لدابا لحد الان كيبور شوك فهمتيني نزل دابا الكومونتير وكتب لي التراكات اللي باقي لدابا كتمزك ليهم وكتبورش كترجع الهيت العظيم طلعوا في نهار جديد وريكس جديد وما تنساوش ما تصاوبش au revoir